السلام عليكم. اليوم جبت لك واحد الهميزه عاوتاني كي تيقولوا دايزها الكلام. هي هاد البيجو هادي موديل 98، ديوانه 2011. تيقول مولاها طوموبيل باقا نقيه. انت تشوف كلشي راه باين، تا الوقفة ديالها ولا دا قال لك كلشي فيها نقي. 8 الخيل، هادو راه معروفين، هادو اللي تيكون فيهم الديوانه فيهم 8 الخيل. كي تتشوفوا فيها بلاصة القدام وثلاثة الوسط وجوج اللور، وهذوك طبيعة الحال تيتحيدوا تيتركبوا هذوك تاع اللور. الثمن تيقول فيها 5 المليون. الموقع ديالها كاينه في مدينة شيشاوة. اللي بغاها مرحبا به. يعني هذه طوموبيل عملية ديال الخدمه، ديال الخريج. المهم طوموبيل راكم عارفينها دايزه الكلام كي تنقولوا. المهم اللي بغى يتصل بيا راه كاين في صندوق الوصف، غتلقاو رقم التليفون. وتنتوما اللي عندهم شي هميزه ولا اللي عنده شي حاجة بغى يبيعها، طوموبيل، ارض، شقه، منزل، اي حاجة بغيتي تبيعها، يمكن لك انك تتصل بيا. كي داروا فيا هاد الناس هادو الثقة ديالهم، راه ولاو تيصيفطوا لي طوموبيلاتهم وتنشكرهم بزايد. والله المستعان الجميع. كي تنقول لكم ديما، احبكم في الله.